كل سنة وانتم طيبين وعيد أضحى مبارك عليكم. كل سنة متعودين إن احنا نذبح الأضاحي اقتداء بسنة سيدنا إبراهيم عليه السلام. طيب ما سألتوش نفسكم المصري القديم عرف الأضاحي وضحى بإيه؟ يلا نشوف. المصري القديم حرص على إنه يستأنس الحيوان ويربيه منذ أقدم العصور ويهتم بالحيوانات ويقدسها. هنلاقي عندنا مناظر لموائد القرابين سواء في المعابد أو المقابر بتصور الأضاحي المقدمة عليها. أغلبية الأضاحي كانت طور، ودي كانت بتتقدم لإلهاتهم في الحياة وبتتقدم للموتى في العالم الآخر. المصري القديم كان عنده موسم الحج، وكان من ضمن اللي بيحصل في الموسم ده بيقدم الأضاحي لآلهته. عثرنا على العديد من المذابح بالمعابد المصرية القديمة، وكانت على شكل كتل حجرية ضخمة، وكانوا بيحرقوا البخور أثناء عملية الذبح. وتقديم الأضحية بالمعابد من خلال المواسم المختلفة سواء عندنا الحج أو الأعياد أو الاحتفالات الدينية. أجدادنا المصريين القدماء عرفوا تقديم الأضاحي عشان يتقربوا من آلهتهم، وكان المصري القديم بيذبح بأسلوب وطريقة مميزة جدا. كان بيختار حيوانات سليمة وصالحة للذبح، وكان عندهم طريقتين للذبح. عرفنا طرق الذبح من منظر في مقبرة الكاهن مننا في منطقة شيخ عبد القرنة بالأقصر تحمل رقم تيتيس 69. مننا كان كاهن في عهد تحتمس الرابع. أول طريقة عندنا الذبح بيبقى من عند الفرد عن طريق قطع الوريد. كانوا بيأكلوا الحيوانات ويقدموا الأكل والشرب ليها قبل ما يذبحوها، وبعد كده يحطوا رباط قماش على عينيها عشان ما تشوفش السكينة، وبعد كده يحطوه على الأرض ويربطوا رجليه اللي ورا مع رجليه الشمال اللي قدام. وكان الجزار بيذبح من رجله اليمين، ومساعد الجزار بيمسك وعاء ويكب مية فوق الذبيحة عشان يطهر مكان الذبح. عندي رئيس الجزارين بيشرف على عملية قطع اللحوم، وبيعلق اللحوم دي عشان تتجفف، وبعد كده ينضفوا مكان الذبح. قبل الذبح وأثناء الذبح كان المصري القديم بيتلو تسابيح وصلوات على الذبيحة. في طريقة عندنا هي الذبح من العنق، وهي شبيهة بالطريقة بتاعتنا بتاعت دلوقتي. في كمان حيوانات كان بيضحي بيها غير السور، عندي مثلا الماعز والأرناب، وكان حريص جدا على ان هو ينتقي أفضل الثيران للتقديم للمعبود. زي ما انا قلتلكوا المصريين القدماء هم اول ناس عرفوا الاضاحي عشان يتقربوا من الالهة ويقدموا الاضاحي دي كقربان لرضا الالهة وانتشار الرخاء في الدولة والخوف من غضب الطبيعة والتسليم بوجود قوة خارقة او اله عظيم مجهول. وكان الملك بيقدم ساعات القرابين بنفسه للمعبد نيابة عن الشعب. طيب بتتقسم الأضاحي دي ازاي؟ بتتقسم ل3 أجزاء. أول جزء عندنا هو تلت لكهنة المعبد، والتلت التاني لأصحابها، والتلت التالت بيتوزع على الفقراء. وكان كهنة المعبد بيرسلوا مفتشين لمربي الماشية من أجل فحص الحيوان في حالة وقوعه أو ركوده، ويقوموا بسحب لسانه عشان يعرفوا الحيوان ده سليم أو لأ وخلوه من أي مرض. بعد ما يتأكدوا من سلامة الحيوان بيعلنوا إن هو صالح للذبح، وبيضع حول قرنيه حبل وبيختموا عليه بختم من الطين، وكان بيتحط حوالين رقبته جرس. ودي عادة من عادات تقديم القرابين للمعبودات، وعشان الناس تعرف إن هو سوف يقدم قربان للمعبود والناس تفسح ليه الطريق. وبكده انتهينا من حكاية النهاردة. كل سنة وانتم طيبين. السلام عليكم.